بسم الله الرحمن الرحيم। अस्सलामुअलैकुम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आप देख रहे हैं ओपीडिया यूट्यूब चैनल। रब्बि अन्नी मग़लूबुन फंतसिर। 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 रब्बि अन्नी
فانتصر رب أني مغلوب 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 فانتصر رب أني مغلوب
فانتصر رب أني مغلوب فانتصر رب أني مغلوب فانتصر رب أني مغلوب فانتصر رب أني مغلوب فانتصر رب أني مغلوب فانتصر رب أني مغلوب فانتصر رب أني مغلوب فانتصر رب أني مغلوب فانتصر رب أني مغلوب فانتصر رب أني مغلوب فانتصر رب أني مغلوب فانتصر رب أني مغلوب فانتصر رب أني مغلوب فانتصر رب أني مغلوب فانتصر رب أني مغلوب فانتصر رب أني مغلوب فانتصر رب أني مغلوب فانتصر رب أني مغلوب فانتصر رب أني مغلوب فانتصر رب أني مغلوب فانتصر رب أني مغلوب فانتصر رب أني مغلوب فانتصر رب أني مغلوب فانتصر رب أني مغلوب فانتصر رب أني مغلوب فانتصر رب أني مغلوب فانتصر رب أني مغلوب فانتصر رب أني مغلوب فانتصر رب أني مغلوب فانتصر رب أني مغلوب
فانتصر رب أني مغلوب فانتصر رب أني مغلوب فانتصر رب أني مغلوب فانتصر رب أني مغلوب فانتصر رب أني مغلوب فانتصر اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى
آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد